يا ربي عزفها من يلا. ما يسمع كلام الناس، حلوة الدنيا بعيونه، صافي البال ما مهموم، ما عنده لي كرهونه. زين هسه احنا وين نروح؟ مثلا نبطل من وراك؟ ما شاء الله، الله يعطيك الصحة والعافية. ما يهمني ذا عني حجوا اسمعهم قبل، مشكلتي بس اعرف احب ما اعرف ازعل، ما غيروا نتغيروا ذا كان الاول، حل المشاكلهم جنيت لما لقوا حل، من هسه مسموح للرايد يروح، سديت العتاب بس قلبي مفتوح، من هسه مسموح للرايد يروح، سديت العتاب بس قلبي مفتوح. فديتك.